نعاودوها المرة هذه، اذا زاد signal او راح الله غالب. السلام ورحمة الله. Bon، السلام عليكم، نعاودو لكم live troisième fois. ما نعرف كاين problème، ما نعرف واش كاين. L'essentiel اليوم حطينا لكم الدفعة الثالثة تاع سلعه تاع الشتاء. وفقنا ربي سبحانه، وفرنا اكثر من 300 motif، الحمد لله يا ربي. كل motif فيه 4 couleurs، 2 couleurs، 3 couleurs. حطينا لكم سلعه تاع la Chine هي الاولى، سلعه تاع الترك، وهذه الثالثة سلعه تاع la Chine وهبطها لفرنسا، مشريه من فرنسا. Premièrement les prix تاعها حاجة معقوله. كيما الموديل هذا ديال 420 تاع الترك، هذا 420. عندنا الموديل هذا فيه ال marron، هاي شوفوا الخدمة نتاعو، دار 400,000، فيها مساعدة، تقدر تقول واحد 380 مش مشكل. هذا ال prix تاع الحانوتة. عندنا خدمة توصيل 48 ولاية avec OMS. عندنا هذا ثاني دار 450 وفيه مساعدة بربي ان شاء الله. Les clients في الحانوت ما بقاوش، حطينا منه بقات ربع كابات ولا ما عرفتش بقات. عندنا هذا كيف كيف 430,000، bon prix. هذا دار 480. في la couleur noire برك. عندنا هذا 450. عندنا في البورتو تاعو. الناس اللي راهي تسينيالي في الفيديو ونحطو يتنحى، راه مش هذا هو الفيديو راح يوكلني الخبز لا يرزقك نتايا، والله ما هي تصلح. مش هذا الشيء اللي راح يرزقنا. او فيديو شوفوا les clients قادر نبيع منه قادر ما نبيعش منه، ماهوش هذا اللي يرزقنا ولا يرزقك. نهار كامل نعاود في الفيديو. هذه قدام prix تاعها 450. عندنا motif هذا ثاني فيه noir الخدمة نتاعو. عندنا الموديل هذا 490,000، 480,000، 480. السلعة كيما راكم تشوفوا فيها في المباشر، ما modifié ولا والو. Les couleurs ال noir يبان noir هو، بعد ما نزيد فيه ما نقص. كيف كيف الموديل هذا دار 480. عندنا الموديل هذا ثاني 480. هذا ال blanc تاعو 4800 دينار. Magasin في حي la Cité التجاري ام البواقي. عندنا هذا دار 400,000، 400. 380 motif هذا pochette شانيل marron 350,000 تاع الترك هذيك اختي. هذا شحال؟ 380,000. هذا modèle simple قريب يخلص على 450، ما بقاش منه بزاف، عندنا باسي عام حطيناه. عندنا الموديل هذا 400,000، 400. سلعة premièrement. عندنا هذا 480. وعندنا هذا 380,000. Les prix معقولين par rapport بال qualité نتاعهم. نتحدى اي محل وفر لكم فم البواقي هذه النوعية كاملة في الشتاء ما شاء الله. ما نقدرش نصور لكم حانوت كاملة parce que عندي غاشي. الحمد لله موفرين لكم كلش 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 كلش، كل بضاعة متوفرة. عندنا هذو من هنا كل 200,000، 300,000 كل. هذا 350. عندنا هذا كيف كيف ثاني عندنا هذا bon prix 300,000 فيه روج فيه noir. ليش ما نصوروش الناس بركي. ها ليكم. Marron. عندي commentaires ما يطلعوليش، مانيش قاعد نشوف باش répondi عليكم. بعد كل وحده répondi لها وحده في الفيديو. عندنا هذا ثاني في le noir، سلعة نظيفة. هذا 380. Les prix بدلناه بكل. تيك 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 تيك. عندنا خدمة توصيل 48 ولاية. أي واحد يعجبها موديل تبعث لنا في النوامر اللي حاطينهم فايبر ولا واتساب، دير la commande تاعها 3 jours تكون عندها بربي ان شاء الله. بعثوها avec OMS. هذاك بقى فيه زوج كعبات برك، 350 bon prix اختي. كاين les bottes تاع بنات صغار، حطينا deux motifs و deux les motifs اخرين السمانه هذه ان شاء الله نحطوهم. تسمى خلينا يبرد الحال ونحطو لكم كلش ضربه واحدة خير. كاين واحد الموديل ما نزيدوش نجيبو منه، ما نزيدوش نجيبو، بقى هذه السلعة الاخرى. من الصباح وانا نقول في les prix يا الاخت، عاودي الفيديو برك تشوفي les prix. عندنا هذا ثاني 290,000، marque بيست ال. صورت الناس برك. اي ما دير faux geste تلقى راك صورتيه. هذه فيها couleur، هذه deuxième، هذه troisième، هذه quatrième، deux motifs. عندنا ثاني ال motif هذا فيه ال marron. وفيه noir. عندنا هذا enfant ثاني دار 250,000، حاجة fort. عطيني تشوف ال jaune هذاك عينيا. ايوا غير بشوية راك تزرب باش تشوفوهم شوية برك وتجيو تشوفوهم في الحانوت. ها لو كان نعت الكلش تما صاير واحد ما يجينا. هاو لازم بشوية هكا. Les modèles كل تاع السنة، كل اي حاجة في la mode راهي متوفرة عندنا. Les prix تاعنا بربي ان شاء الله حاجة الناس كل. حي la cité تجاري ام البواقي، مرحبا بكم. مازال نحطوا في موديل اخرين العشية، كلش متوفر ان شاء الله. هاي السلام عليكم، مرحبا بكم.